السلام عليكم بنات، كي عاملين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. معكم مريم لتعليم الرنده. الدرس اليوم ان شاء الله يكون عباره عن درس ديال الكورميط. نبداو على بركه الله. بسم الله. كنضرب في الثوب هكذا، هيدا كنشبرو هاد العوينينه هادي فيها، كندخلو الخيط، نشبرو الثوب هكذا، نضربو قبال ديك الخيط هذا، نجبدو الخيط مزيان هكذا، نردو الخيط الفوقي ما جبدش مزيان بلاتي، حيت مخصنيش تبقى الغرزات واسعين، خصني داكشي يكون مزير. غادي نرد الخيط الفوقي هكذا مدور الفوق، ونضرب تحت هذا الخيط هذا. شفتوا؟ نضرب تحت هذا الخيط هذا. دابا شنو غادي نعمل؟ نرد عاود ديك الخيط هكذا من فوق ونضرب من تحت، ما نبعدش بزاف. كنكملو هكذا. شوف الخيط الفوق كنضربو تحت ديك الخيط. ركزوا معايا مزيان، حيت هذا هو المبدأ ديال الغرزه ديال الرنده. دابا اش غادي نعملو؟ نضربو فوقي الخيط من تحت، نضربو فوقي ونجبدو شويش نعنى من تحت، ونضربو تحت هذا الخيط هذا هايدا. نضربو تحت ونضربو الفوق، هايدا نضربو تحت هذا الخيط هذا. والله يكون باين لكم الخيط من فوق مضربه تحت. ساهل هاد الخديمه هذه ساهله، كتجي فنه في الملقيه ديال الجلاله، وسهله دغيا كطلع، يعني ما عندهاش الخطر تبقى تعمل الملقيه د واحد. مور هذه كتجي ديك الملقيه د واحد. فهمتوني؟ هيدا دابا غادي نعملو هكذا، نضربو هنا الخيط الفوق نضربه من تحت. ياكم ما كيكون الخيط من تحت. دابا شنو غنعملو؟ الخيط من تحت ها هي، نعاود شويش الكاميرا. الخيط عاطي بحال الحلقه هكذا من تحت، شوفوا هايدا، نضرب تحت في الثوب، نضرب تحت الخيط. شفتوا؟ هايدا. دابا اش غنعمل؟ نردو الخيط الفوق، فحال واحد الحلقه صغيره كندوروها، وكنضربو بين هاد تحت هاد الخيط هذا. نضرب هنايا في الثوب، نضرب ما نبعدش يدي بزاف باش ما تجينيش العوينات كبيرين بزاف يعني بيناتهم. نضرب هذا، مخصهاش تبعد يدك بزاف بين ضربه وضربه في الثوب، باش كتجي العوينات كيجي داكشي مضبوط. هيدا نضربو في الثوب، نضربو هنايا عاد في الثوب، عاد كنضربو تحت الخيط. لاحظتوا؟ كنضربو في الثوب هنا، نتوما تشوفوا نضربو في الثوب هنايا، ونطلع من فوقي نضرب، عاد نضرب تحت الخيط. فهمتوا؟ نضرب دابا عاود من تحت، عاود نضرب من فوقي، عاد نضرب من تحت الخيط عفوا. شفتوا؟ نضرب هنا من تحت، نضرب من فوقي،
غنضرب عاود في الثوب، غنضرب فوقي. حنا ماشيين هيدا كنبقاو ماشيين حتى كنكملوا الخدمه ديالنا. كيجي صراحه غزال غزال الخدمه، ما نقول لكم شي كيطلع دغيا نتوما كتشوفوا، يعني ما فيهش شي تعقيد، ما فيهش شي خدمه زعما صعيبه، يعني ساهل صراحه في الخدمه، وفي نفس الوقت كيجي مزيون. انا كنستغلو بزاف في التلصيق ديال القب. الجلبات كنلصق القب، كنركب القب به بهذا كيجي فنيون، كيجي عاطل في الخدمه. بالنسبه للبريم الخيط دائما على 3، كنبرموش على 4. من الاحسن تعلموا تخدموا على 3 باش كتعلموا ديك الخدمه من الاول، كتجيكم متقونه، كتولفوا الحرير على 3 كتجي الخدمه متقونه بزاف. انا البنات يعني كنشوف الله كنصور وكنشوف مصاب يكون يعني التصوير واضح لكم. ما تنسوش تعملوا لايك وتضغطوا على زر الاشتراك وتضغطوا على الجرس باش توصلكم اي فيديو جديد ان شاء الله. ومرحبا باي تعليق ديالكم يعني، وبارطاجيو الفيديو في المواقع الاجتماعيه ديالكم باش تكبر القناه ان شاء الله يا ربي، ونكبروا هذا العائله ما تبقاش صغيره ونكبروها، والبنات تعم الفائده من البنات كاملين ان شاء الله. يعني ما تحشمونيش، ما تبخلوش عليا. يجازيكم بخير. نتمنى من الله يكون الشرح ديالي مفهوم وواضح وكتفهموني، هذا هو الاساس. بالنسبه لهذا الدرس هذا سبق لي عملته في القناه القديمه اللي مشات، يعني الله يعوض على خير هادشي ما نطلبوا من الله. ايوا حنا هذا هو الدرس ديال اليوم، نتمنى يكون جاتنا الاعجاب ديالكم. نكمل معكم واحد شويش. هذا باش تزيدوا تفهموه مزيان، هذا هو الاساس اللي عندي انا. المهم عندي هو تفهموا اش كنقول لكم هذا هو. صافي البنات، هذا هو اللي كان الدرس اللي كان اليوم. كيجي كما كتشوفوا كيجي غزال فن، يعني اي حاجه شو جا مزيون مع الجوهره عطاه المنظر. كيجي فن يعني في ملاقيات جلالب ديال اكثريه ديال كان الجلابه مخدومه بالكروميط، الهبطه ديال الكروميط، وهذه في الملاقيه كتجي غزاله فن. الله مهم، نتمنى من الله يكون عجبكم. تلاقاو ان شاء الله فيديو جديد، مع السلامه.